فين حتى فرق اللون. بص دي فاتحه ودي غامقه ازاي كده، بقع بقع. بصوا الموضوع ده بالنسبه لي مستفز. بصوا بسم الله ما شاء الله. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير يا جماعه. صباح الخير. النهارده فلوج جميل. اول حاجه شكرا لل 102 اللي كان نفسي اقول 102 الف والله، بس هم 102 بس على راسي وزي الالف بالظبط. شكرا ليكم ان انتوا اشتركتوا في القناه. شكرا ليكم، عيلتنا كبرت مع بعض. وعايزه اقول لكم حاجه مهمه. النهارده عامله لكم فيديو هو نظافه، بس مش انا اللي هنضف. انا جايبه شركه هيغسلوا لي الكنب بتاعي، وان شاء الله يبقى الدنيا حلوه. لان بقى ايه، تعالوا اوريكم بقى المنظر. هوريكم المنظر. طبعا انتوا عارفين ان انا جايبه ركنه فاتحه. ف لما انا كنت بنقل من بيت لبيت مش عارفه ايه اللي حصل هنا. كانت الارض لسه ما فيش حاجه، وكانت الدنيا مطربه، وكانت بنتي بقى كل شويه تطلع وتنزل وتقعد هنا، ومش عارفه العمال اللي يطلعوا. فبصوا هنا شايفين حتى فرق اللون. بص دي فاتحه ودي غامقه ازاي يعني. وانا مش هضحك، انا حاولت ان انا اغسلها بس بصراحه ما عرفتش، لان الميه اللي بتبقى مع الليفه والصابون مش بتعرف تصرف، يعني ملهاش مصرف، فتروح نازله على القطن من تحت. فما اعرفش ايه اللي بيحصل. المهم ان انا جايبه شركه هتنضف لي كل الكلام ده. شايفين البقع، بقع بقع بقع. فايه دول انا كنت غسلهم في الغساله، حتى فكيتهم. بصوا دي الزراير، انا فكيت الزراير دي واهو، وغسلتها في الغساله، وهرجع اركب الزراير تاني. فربنا يسهل كده. قلت اوريكم الركنه قبل. بصوا الحته دي غامقه برضو، الحته دي غامقه شويه. في حاجات بصراحه مش باينه في التصوير، مش عارفه ده فلتر ولا ايه، بس هي بصراحه يعني منيله في الحقيقه اكتر من كده. بصوا هنا في بقعه كده لو تلاحظوا شويه، وفي بقعه كده، بقع بقع. بصوا الموضوع ده بالنسبه لي مستفز. وهي على الحقيقه شكلها غتت طبعا، بالاضافه ان انا شلت الكيسه دي وغسلتها. مولي كانت شوكولاته وراحت مسحه فيها. طيب هتقولوا لي انت عندك طفله وعندها مشاكل خاصه والمفروض ما تجيبيش فاتح. يا جماعه انا عايزه اجيب فاتح، انا عايزه اجيب فاتح، وعاجبني ان انا هغسله كل شويه، مش فارق لي. بس ان انا اقعد في بيت قاعده حاسه ان انا قاعده في حته عجباني ومرتاح لها نفسيا، ما عنديش مشكله بقى في الموضوع ده. وهي مش بتنال. او تعالوا بقى اوريكم حاجه حلوه. بصوا بقى اوريكم حاجه. بصوا الكيس ده في ايه يا ترى؟ هوريكم متستعجلوش. اولا كيس المخده دي، بصوا شكلها حلو ازاي. بصوا والله جميله، ماشيه طبعا مع الركنه بتاعتي بره. فقلت اجيب لها حاجه احطها وفي نفس الوقت تبقى سهله الغسيل. تمام، انا عارفه ان الحاجه دي مش هتغطي 100%، يعني الركنه مش هتغطيها 100%، بس شكلها حلو، وكمان هتشيل شويه، هتهون عليا شويه في النظافه. بصوا ايه رايكم؟ بصوا الجمال، بصوا جمال يا ولاد. بصوا جميله قوي، جميله قوي، جميله قوي وكتكوته قوي. دي طبعا طويله جدا، يعني جايبه منها 2 بقى عشان افرشها بره بعد ما الراجل ينضف وكده والدنيا تنشف تاني يوم. ده بقى ايه، شغل العيد. هفرشهم عشان العيد، وهيبقوا موجودين معايا عشان الصيف كمان، مش عشان العيد بس. بصراحه انا بحب اجيب حاجه تغيير لكل حاجه. قولوا لي ده بقى لاقي مع ده، لاقي مع ده، لاقيين مع بعض صح؟ لاقيين مع بعض يعني. بس مستنيه دلوقتي الناس اللي هتيجوا ينضفوا، شركه النظافه، مستنياهم ان شاء الله يجوا على الف خير. وهبقى برضه ايه اخطف لكم كام حته كده وهم بينضفوا. الدنيا بقى ايه، بقى عسل، الدنيا عسل. يلا بينا.
ايوه جاي. حاضر. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. آه جيت هنا احضر، بس قلت احضر معاكم الصينيه لان صوت المكن برضه عالي جدا. هما طبعا طلبوا مني، قالوا لي احنا محتاجين ميه. قلت لهم تمام. فانا زي ما انتوا شايفين كده بجيب كوبايتين ميه واحط لهم تلج واروق عليهم. يحصل ايه بقى؟ اطلع بره الاقي راجل يقول لي احنا مش عايزين ميه نشربها احنا عايزين ميه عشان نشتغل بيها من الحوض، ميه في جردل. قلت له خلاص حاضر على عيني. اديتهم برضو الميه بتاعتهم. مش عارفه انا كنت بقول لكم ايه بصراحه. المهم رحت اديتهم الميه بتاعتهم عشان يشربوا، وقالوا لي الكلمتين دول ان هم مش محتاجين الميه اللي احنا هنشربها. طيب المهم لما قال لي ميه في جردل قلت له خلاص. رحت انا عملت ايه بقى؟ جبت الجردل بتاعي العادي ولسه هعبيه، لقيته بيقول لي لا يا استاذه، مش ميه في جردل من بتاعك، انا قصدي ميه في جردل من اللي هو الجردل بتاعهم هم، بتاع المكنه نفسها اللي بتنضف. عايزه اقول لهم يا جماعه ان انا اصلا مش فاهمه حاجه. المهم انه بسم الله ما شاء الله عليهم، ايديهم خفيفه جدا. خلصوا في وقت قليل مش كتير. نضفوا كويس جدا. هما تقريبا في الاول يا جماعه بيرشوا زي صابون كده في الاول. فتقريبا بيرشوا صابون في الاول. وبعد كده انا هي مستنيه الشاي. وبعد كده بيروحوا نازلين بمكنه كده، مش عارفه بتشفط وبتعمل ايه كده، وبعد كده مكنه بترول كده بتقعد تلف كتير كده وتغسل. فيعني ليهم حركاتهم هم كده بصراحه. المهم انبسطت بصراحة ما شاء الله. وبعدين قعدوا بقى ايه يرشوا بقى زي معقم، وبعد كده بقى رشين كده زي اللي هو السبراي ده اللي هو بتاع الكنب، معطر برضو ليهم. فالدنيا تمام. فانا هنا بقول لكم ان الدنيا كانت دوشه جامده، فانا عشان كده قفلت الفويس. مشكلة ان انا عشان مقطعة كتير في الفيديو، فكل شوية الاقي الصوت يروح داخل كده وسرح. المهم طلبوا مني كوبايتين شاي كشري. اللي مش عارفين الشاي كشري لو بيسمعوني من برا مصر، اللي هو يا جماعة تحطي مثلا نص كوباية شاي ناشف في كوباية، وتحطي السكر بتاعك عادي، وبعد كده تنزلوا عليه بالماء المغلية. هو ده اسمه شاي كشري، يعني ايه مش بيتغلي، يعني حلواني كده في السريع. فحضرت لهم هنا كوبايتين الشاي بتاعتهم، وقلت برضو اروق عليهم كده. اديتهم 2 بسكوت. ما كانوش اتنين ياخدوا يا جماعه، بيتكسفوا بجد، محترمين جدا جدا جدا. المهم خدت الصينيه بقى وايه وطلعت لهم بره.
دي لسه كذا آلة ما شاء الله. لا انا مش زعلانه، ده انا فرحانه. ينفع تصورها قبل بس؟ نورت نورت كده وبقت حلوه. لما تنشف كمان. يا سلام. لا ما شاء الله نورت. يا الله، الله ينور عليك، الله ينور عليك. جماعه جاهزين؟ انا مش هتكلم، هخليكم انتوا اللي تتكلموا. بصوا بقى الجمال، بصوا بسم الله ما شاء الله. طبعا هي لسه هتنشف فهتفتحها اكتر. بصوا الجمال، بصوا ما شاء الله ما شاء الله. والله يعني ربنا يبارك لهم يا رب. كل ده عشان لسه طبعا عليه لسه مبلول شويه مندي، هينشف. بصوا بصوا ما شاء الله ما شاء الله. كان هنا كل ده بقع، وكانت هنا البقعه البني الجامده اللي وريتها لكم دي، كل ده اختفى. يلا يا جماعه ما تنسوش تقولوا لي رايكم في الكومنتات. يلا باي باي.